استغفر الله العظيم. شوفوا ليك هالمصيبه، شرف شراب. هلا يا ابو ربيع، تفضل. هلا يا قوم. هلا. خليك خليك قاعد. شلونكم؟ والله تمام الحمد لله، اهلا وسهلا، اهلين بعمنا. شلون اخوك زيدان ما عم يتصل؟ بجوز عم يحاكي مرته. طمني، عم يحارب، عم يستبسل يعني؟ ايه لكن شو اقل منها؟ شهادة لله هو واحد قبضاي، الله ينصره ويرجعه بالسلامة، قولوا امين. امين يا ابو ربيع، امين. ابو الخل تعال شوي عاوزك. ابو ربيع مشان الله لا تقلي انك جايب لي بضاعة. لك شبك قالب على خروق، بعرفك قبضاي لك ابو الخل شبك. لك على الممنوعات ما في قبضاي لك عمنا. لك ما جايب لك بضاعة، جاي اسألك حكاية الدورية، طلع منا شيء لما لا بس؟ لا ما طلع منا شيء، عملوا له كفين لفارس، هي هي كل القصة. كفين وغرفة اختي بيستاهل، الله لا يهينه. غيره في شيء؟ لا رواق والله، كل شيء رواق. كثير منيح. يلا سلام، سيك صحة.